السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكل متابعي القناة. فيديو جديد وحلقة جديدة عن أخبار الرياضة المصرية والعالمية. بعد وصول حيثيات الحكم رسميا مهلة جديدة لمدة 60 يوم لكهربا لدفع غرامة الزمالك تبدأ من يوم 11 إبريل. مصدر من النادي الأهلي: حصلنا على حيثيات حكم لجنة الانضباط التابعة لفيفا، والتي أكدت أحقية كهربا في الاستمرار بالمشاركة لمدة تصل إلى 50 يوم إضافية قبل أن يتم تفعيل إيقافه بشكل تلقائي، بمعنى أنه سيتم إيقافه تلقائيا بعد تلك المدة حال عدم دفع الغرامة. ولكن من حق كهربا أيضا من الآن وخلال 20 يوم التقدم بطعن على قرار لجنة الانضباط أمام المحكمة الرياضية، يقول خلالها أن تلك المهلة ليست كافية بالنسبة له لدفع الغرامة، والأهلي تأكد من قدرة كهربا على مواصلة المشاركة في المباريات بشكل مستمر، وأبلغ المدير الفني بأن اللاعب متاح للتواجد معه في المباراة المقبلة ضد فاركو. الأهلي يعمل مع كهربا على جمع الغرامة ومن ثم دفعها للزمالك. الأهلي يتواصل مع علي عباس المحامي الدولي للاعب، الذي أكد أنه لا يوجد أي حل أمام كهربا سوى دفع الغرامة، لأن الزمالك قد ينجح في الوصول لإصدار قرار بإيقاف كهربا خلال أي وقت، وهذا لأن اللاعب يقوم بالحصول على إجراءات قانونية والزمالك يأخذ إجراءات قانونية ضدها، والتي قد ينجح خلالها في أي لحظة بالحصول على قرار بإيقاف اللاعب ومنعه من المشاركة في المباريات. وأخبار تؤكد أن اللاعب بالمشاركة مع النادي الأهلي تحصل على جمع 80% من قيمة الغرامة، وجاري جمع باقي المبلغ لدفع الغرامة للزمالك. سيسكا موسكو الروسي يتقدم بعرض رسمي لشراء أحمد عبد القادر، واللاعب يوافق ولا يمانع الرحيل. وأنباء تؤكد أن الإدارة لا تمانع رحيل اللاعب مع نهاية الموسم. إدارة النادي الأهلي تتقدم بخطاب رسمي للجهات المعنية من أجل حضور الساعة الكاملة لاستاد القاهرة في مواجهة الرجاء المغربي في الدور ربع النهائي من دوري أبطال أفريقيا. حتى الآن ملعب محمد بن زايد الأقرب لاستضافة السوبر المصري بين الأهلي والزمالك يوم 5 مايو المقبل. غياب بيرسي تاو عن تدريبات النادي الأهلي بسبب نزلة برد. وإصابات الأهلي بعد نهائي كأس مصر أمام بيراميدز بشكل رسمي: عمرو السولية كدمة في العضلة الأمامية، محمد عبد المنعم كدمة في العضلة الأمامية، رامي ربيعة جزع في مفصل الترقوة بالكتف. بيراميدز يعلن نهاية موسم أسامة جلال بعد إصابته بقطع في وتر العضلة الضمة. النادي الأهلي يحتل المركز التاسع في تصنيف أندية العالم لشهر إبريل. ريال مدريد يفوز على تشيلسي بثنائية نظيفة في ذهاب ربع نهائي دوري أبطال، وميلان يفوز على نابولي بهدف نظيف في مباراة نارية. وصول المدرب الكولومبي كارلوس أوسوريو إلى القاهرة لقيادة تدريب الزمالك. بيب جوارديولا بعد الفوز على بايرن ميونخ بثلاثية نظيفة في ذهاب ربع نهائي دوري أبطال أوروبا: حققنا نتيجة لا تصدق، لكني أعرف ماذا يعني الذهاب إلى ميونخ، وعلينا القيام بشيء ما جديد حتى لا نعاني هناك. الحساب الرسمي للنادي الأهلي يحتفل اليوم بعيد ميلاد اللاعب محمود عبد المنعم كهربا 29. انتهت أخبارنا. لو لسه مشتركتش في القناة اشترك وفعل زرار الجرس علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. ادعم الفيديو بلايك، والسلام عليكم ورحمة الله.